دائما كنت اقول فيديوهاتي انه انت اذا كان عندك شقه هنا في تركيا فلازم تخلي يم شخص المفتاح. واليوم تحققت نظريتي العالميه. اتصل بي احد الجيران وقال لي اكو شقه بالطابق الارضي، الماي جاي يطلع منها اللي برا وجاي يترس العماره، والشقه مقفوله واصحابها مو موجودين. عندك مفتاح؟ لو ما عندك مفتاح قلت له عندي. خلينا نروح انا وياكم سوا، خلي يشوف شنو موضوع هذه الشقه، وخلي تتاكدون انه لازم تخلي مفتاح يم اي واحد. اعتقد الشقه هسه حاليا صايره عباره عن نهر مثل ما هو قال طبعا وصورها. ممكن يكون اكو كسر بالماي، ممكن يكون بور الماي جوا، ممكن يكون اكو هم ناسين شيء مفتوح. خلي نروح ونشوفها ونتاكد. خلينا ننطلق سوا. احنا وصلنا للعمارة، خلينا نشوف شنو الموضوع. الشقة هذه اللي قبالنا هي هل يوجد آثار ماء؟ لا توجد أي آثار ماء. هو يقول مساء الماء كان يطلع لي برا. خلينا نفتح الباب. الباب حديث ماكو أي آثار ماء. كانها فيلم ولا شقة؟ هنا ماكو أي شي. وهنا ماكو أي شي. ماكو شي. الحمام يابس. هذا منين جاب الحكي؟ يابس. هذا ما بشي. المشكلة هنا، هي المشكلة بالمطبخ. المشكلة كلها هنا. طبعا هذا مسدود، فأكيد الشيء اللي ضاربه هنا. هنا البوري اللي ضارب، أعتقد الغسالة. طبعا هنا آثار جريدي، يشوفون. فإذا الجريدي هو اللي ماكل. يجوز البوار اللي هنا، ويجوز هنا ماكل مثل الغسالة. الحالة يرثى لها. المفروض هو كان ما يطلع من برا. هو اصلا الماي ما طلع لي برا، بس الظاهر الماي نزل لي جوا على القبل اللي تحت. خلينا نروح نشوف، نفتح الماي شوف شنو. نعرف المشكلة وين لازم نفتح الماي. هسه نجي نفتح الماي. هو وين هو المسدود؟ هذا المسدود ولا هذا؟ ما يبدو هذا. نشوف المشكلة. إلى الآن ماكو مشكلة. هاي مثل ما قلت لكم، أي شخص عنده شقة هنا في تركيا في أي مكان بالعالم لازم تخلي المفتاح عند شخص. يعني هسه اليوم أنا لو ما المفتاح عندي
كان غرقت الشقة وخربت الشقة، وجو خبروا الشرطة وكسروا الباب على مود كانت تصب على الجوة الشقة، على مخزن الجوة. فضروري تخلي مفتاح عند أي شخص. إلى اللقاء.